في أحد الأيام قام بعض الأشخاص بعمل مقلب لرونالدو على متن الطائرة، ولكن ما حدث بعد ذلك سوف يصدمك. في عام 2016 رونالدو كان متوجها إلى حدث ما، استعد وصعد إلى الطائرة، وبعد فترة نام على متن الطائرة. بينما كان نائما قرر بعض الناس مزاحه بوضع طعام في فمه. قبل أن أخبرك بما حدث بعد ذلك، إذا كنت محب حقيقي لرونالدو لايك واشترك في هذا الفيديو. فاستيقظ رونالدو وبدأ بتناول الطعام باستمتاع، وقال شكرا على الحلوى الجميلة.